وافق يوم الجمعة الماضي عيد السلاح البحري في الصين وذكرى السنوية 72 لميلاد السلاح البحري الصيني. وبهذه المناسبة تلقى أسطول البحر الجنوبي 3 هدايا خاصة، وهي 3 سفن حربية قوية تنضم إلى الأسطول دفعة واحدة في ميناء بسانيا في مقاطعة هاينان. وتعد هذه أول مرة تمنح فيها الرئيس الصيني أعلاما ل3 سفن حربية رئيسية في آن واحد، مما يرمز إلى ترقية القوة القتالية للسلاح البحري الصيني بشكل ملحوظ. لننظر إلى هذه السفن الثلاث. هاينان أحدث سفينة هجومية برمائية من طراز 075، وهي ثالث سفينة حربية ضخمة يطلق عليها اسم مقاطعة الصينية بعد حاملتي طائرات لياونينغ وشاندونغ. وتبلغ حمولتها القصوى 40,000 طن مع سرعة قصوى 20 عقدة. ويعد دخول سفينة هاينان الخدمة دليلا على تحقيق قفزة تاريخية للسلاح البحري الصيني وقدرته على شن هجوم برمائي في عمق البحار. داليان أول مدمرة صاروخية ضخمة من طراز 055 في أسطول البحر الجنوبي، مع مدمرتين أخريين من نفس الطراز خدمتا في أسطول البحر الشمالي سابقا بحمولة قصوى 12,000 طن مع سرعة قصوى 38 عقدة. ويمكن أن تحمل نحو 500 صاروخ مختلف الأنواع، وتتمتع بقدرة قتالية كبيرة للغاية، وتنتمي إلى جيل المدمرات الأحدث مستوى في العالم. لونج مارش 18 غواصة نووية استراتيجية من طراز 094B حظيت بأول عرض علني لغواصة نووية استراتيجية حديثة تصنعها الصين، كما تم عرض رقمها 18 وذلك لم يحدث في السابق. تحمل الغواصة سلسلة صواريخ JL الباليستية التي تم عرضها في الاستعراض العسكري في عام 2019 بمناسبة الذكرى 70 لتأسيس الصين الجديدة، وتعتبر الغواصة ركيزة الضرب النووي الصيني. بالإضافة إلى ذلك ترسخ هناك 3 غواصات نووية استراتيجية من طراز 094. هذه السفن الثلاث تتولى وظائف قتالية مختلفة وتمثل أعلى مستوى للسلاح البحري الصيني، وتنتمي أيضا إلى الجيل المتقدم عالميا. وتهدف الصين من نشرها تحذير بعض الدول والقوى التي تعكر صفو بحر الصين الجنوبي من التلاعب بالنار، كما تعد عامل ردع كبير لعناصر استقلال تايوان. يقول المثل الصيني: مهما كانت الدولة كبيرة تموت إذا حرصت على حروب، وتخطر إذا نسيت حروب. إن الصين لن تبادر في الصراع ولن تنسى حرب، وتستعد لمواجهة أي تهديد. ويجب أن تمتلك الصين إرادة وقوة على حد السواء للحفاظ على سيادة الدولة وسلامة أراضيها، خاصة في ظل وجود الهيمنة والقوة السياسية والتحديد حمى خطير للسلام.